بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناتكم جديد الربح من الانترنت. الفيديو الثاني ديال هذا النهار ان شاء الله نشوفوا عملة جديدة اللي ظهرت مؤخرا في سوق العملات الرقمية، وصراحة أثارت العديد من الضجة لأن المشروع ديالها يقال أنه مشروع كبير وكبير جدا. صراحة قلبت في اليوتيوب على فيديوهات ولا على شرح عربي لهذه العملة، ولكني لم أجده. لذلك ربما هذا الشرح يكون حصري. غادي نحاولوا نشوفوا شنو هي هذه العملة، شنو هو المقومات ديالها، وعلاش العديد من المهتمين بالمجال ديال الكريبتو كورنسي مهتمين بهذه العملة هذه وعاطينها واحد القيمة كبيرة، وكيقولوا بأنها غادي تكون من العملات اللي المؤثرة في 2018. تري بيان. العملة سميتها فيزيون ولا فيجن. كيف ما شفتوا لوبجيكتيف ديالها ولا البروبليم اللي بغات تريطي هذه العمله، اون فيت هو انها بغات تحول لا كريبتو كورونسي، ولا بغيت تدخل لا كريبتو كورونسي ولا العملات الرقميه لواحد لا بلاتفورم اخرى ولا واحد مجال اخر اللي كيتسمى كريبتو فاينانس. يعني باغي هاد العملات الرقميه ما يبقاوش حابسين لي واليت ديالنا ايتترا، ولكن تكون عندهم واحد لا فونكسيون فينونسيير، تكون عندهم واحد الغايه ديال الفاينانس ماليه اللي تكون نقدروا نخدموا بلا كريبتو كورنسي في المجال ديال الفاينانس. اللي شجعني على هاد العمله هذه صراحه هو الاراء البوزيتيف ديال مجموعه من الناس الفاعلين في الميدان. وحتى الى دخلنا لو سيت ديالهم كيف ما كتشوفوا، موقع كيبان بروفيسيونيل، واللي كيشجع ويشجع اكثر هو التيم. غنشوفوا التيم ديال هاد العمله اللي هو هاد الشخص هذا اللي معروف في لا كريبتو كورنسي ومعروف في الكريبتو سبيس، اللي عنده مجموعه من لي بروجي اللي كبار مثل الكوانتوم والفي شين. كنعرفوا الكوانتوم والفي شين، السعر ديالهم سو سون دي غران بروجي في لا كريبتو كورنسي. وهو لو فونداتور ديال او سي او ديال هاد العمله هذا، سميتو جون كيان، وقيلا جون كيان. ومجموعه من التيم ولا التيم ديالها هما فيهم بزاف ديال لي ستار اللي معروفين والناس كيعرفوهم في لا كريبتو كورنسي، عارفين الاكسبيريونس ديالهم، عارفين لا كومبيتونس ديالهم. هذه من الحاجات اللي مهمه في اي عمله، هو التيم ولي ستار اللي كاينين في التيم. يعني الا كانوا بزاف ديال لي ستار في التيم، هذا كيشجع على انك تدخل في العمله، وكيشجع على ان كتعرف ان العمله عندها واحد المستقبل كبير، لان التيم اللي وراها ولا ليكيب اللي وراها هي تيم قويه وقويه جدا. تري بيان. صراحه في البحث ديالي على هذه العمله لقيت بان عندها بزاف ديال المهم لوبجيكتيف ديالها، المهم لو بروجي ديالها كبير وكبير بزاف، غير انه دابا باقي ما حتى شي حاجه ما محققه على ارض الواقع من هذا البروجي. كلشي في الرود ماب ديالهم، وكلشي في الوايت بايبر ديالهم ولا البلو بايبر ديالهم. اللي بغى يعرف لا تكنولوجي وبغى يعرف مجموعه من المعلومات على كومون سا مارش يقدر يدخل للموقع ديالهم ويشوف التكنولوجي. هنايا كيشرحوا كيفاش غادي يخدموا. مثلا كتدخل البيتكوين هنايا كيحولوها، كيدخل لا كريبتو فينانسيال ابليكاسيون ديالهم، وغتعطينا مجموعه من العملات ربما غيتزاد في البيتكوين. غتزاد لان مثلا درتي انفستيسمون ديالك دخلتي البيتكوين، يعني في الخرجه هنا غادي تربح مجموعه، تربح غيتزاد عندك البيتكوين ومجموعه من العملات الرقميه. ربما هناك تحليل اخر لهاد لي دياغرام. هادو الناس اللي عندهم مع التكنيك وباغيين يعرفوا بلوس دانفورماسيون على التكنولوجي ايتترا، يقدروا يلقاو الضاله ديالهم هنايا، سينو يقراو لي دوكيومون ديالهم. عندهم مجموعه من لي دوكيومون هنايا، اللي بغاو يقراو الدوكيومون ديالهم، الوايت بايبر مثلا ايتترا، ولا الساماري. هنا الوايت بايبر ديالهم راه فيه مجموعه من المعلومات المهمه على لو بروجي. بالنسبه للسي او ديالهم، دار واحد لا فيديو تقريبا فيه 21 دقيقه كيحاول يبريزونتي فيه
لو بروجي ديالو، وشنو هو لابور ولا شنو هو الحاجه اللي غادي يزيدها في على حساب لا كريبتو كورونسي. شنو هي العمله، شنو هي الاضافه اللي غادي تجيب هذه العمله. ساشون كاينين بزاف ديال لي بروجي اللي ماشي بحالها 100% ولكن شبيهين ليها، مثل ايكون ومثل الوان تشين، يعني تقريبا عندهم نفس لي زيدي ديال لو بروجي. الا ان المتتبعين ديال الراي ولا المتتبعين ديال لا كريبتو كورونسي كيقولوا بان فيوزيون عندها بزاف ديال لي زافونتاج على لي دو، على الايكون وعلى الوان شين. تخي بيان. هنا غادي تشوفوا لا بريزونطاسيون ديال الناس اللي بغى يعرف المزيد على العمله، يقدر يشوف هاد لا بريزونطاسيون لانها مهمه. ولكن الا ما كانش عندك الوقت وبغيتي غير تعرف بلوس دانفورماسيون كومون سا مارش، كاينين مجموعه هنا في المقاطع ديال هاد لا فيديو، كاينين مقاطع اللي كيعطيوك غير كومون سا مارش بالنسبه شنو هو البروسيس ولا كيفاش كيخدم مثلا الوان شين. يعني كاين 3 المقاطع تقريبا دقيقة العاشرة مثلا. من الأفضل أنك تشوف لا فيديو كامل باش تفهم دو كوا يساجي. هنايا غيهضر على سمارت كونتراكت، غيهضر على كيفاش كيخدم لي فونكسيون ديالو ولا شنو هو لوبجيكتيف ديالهم في الأول. خليكم مع هذا الفيديو. Automated execution of a transaction, serving as a trust mechanism. Fusion's architecture enables such a mechanism, as well as cross-token contracts. You could loan or borrow in any token and not be concerned with trust. A Fusion-based smart contract will govern and execute a risk-free loan. The contract will define the amounts, interest rate, and time of the loan, letting both parties inspect and agree to the terms in advance. As an example, let's say you want to participate in Fusion's own token sale. You know that this token sale special mechanism might leave you owning less FSM tokens than you planned due to its inclusive structure. So you decide to contribute a larger sum of Ether to the token sale in the first place, especially since you know that part of your Ether will be returned according to this token sale smart contract. The risk-free token loan smart contract will solve your problem by borrowing the amount of Ether that you expect to be returned by the token sale. And this can be done using the risk-free loan smart contract. Both the lender and the loan provider will send their Ether into the contract, which will then interact with the token sale smart contract. When the token sale is over and the extra Ether are returned, the lender will automatically get back her loan plus interest. فوالا باش ما نطولش عليكم فيديو، غنخليكم الرابط ديال الموقع fusion.org تقدروا تشوفوا فيه هاد لي فيديو هادو. كاينين 3 المقاطع اللي بحال هذا اللي كيحاولوا يختصروا شنو هي الفكره ديال العمله الا كنتي باغي تانفيستي في هاد العمله. كاين وقيلا في الدقيقه 13 كاين مقطع اخر، وكاين مقطع مهم جدا في الاخر كيهضر على كيفاش بغاو تقريبا يحولوا لا كريبتو كورونسي ولا عفوا لا كريبتو كورونسي يقدروا يوصلوها لواحد المستويات عاليه ومستويات كبيره، انك تقدر مثلا تشري الدار ديالك بالبيتكوين اتسيتيرا بالطريقه ديال عن طريق هاد لوبسيون ديال الفيزيون. تقدر تاخذ دي كريدي اتسيتيرا. هذا ان بروجي كبير وكبير بزاف، تقدروا تعرفوا عليه المزيد من المعلومات في الفيديو. سيرمون هاد العمله هذه بما ان التيم ديالها كيف ما عرفناه اللي فيه دي سوبر ستار وفيه ناس مشاهير في لا كريبتو كورونسي. سيرمون الا جينا نشوفوا في الماركت كاب دابا 2.09 دولار. التوتال سابلاي حاليا قليل بزاف، غير 57 مليون وحده، 27 مليون كاينه ديجا في السيركيلاسيون. ماكس سابلاي ما محدينوش، ربما تقدروا تلقاو لانفورماسيون في الوايت بايبر ولا في المعلومه في القناه ولا في الجروب ديالهم تيليجرام. هنايا الا نشوفوا ما كايناش حاليا، ما كايناش شي موقع كبير بزاف مثل البيتريكس ولا باينانس ولا البيت فينيكس، ولكن اظن ان بحال هذا البروجي هذا سيرمون غادي يبان في مواقع كبيره بزاف مثل البيتريكس او الباينانس ولا بولونيكس ولا اتسيتيرا، ولا شي موقع اللي كبير ديال التريدين. هذا من جهه.
وفاش غادي تولي في الموقع صراحة فاسيلمون باش تولي فيزيون في 10 دولار 12 دولار. لأن الكونتيتي سابلاي اون سيركيلاسيون حاليا، لا كونتيتي سابلاي قليلة وقليلة بزاف، 27 مليون، ومع لو بروجي كبير وعنده واحد لو بوتونسيال كبير والتيم كبير، حتى هي تيم كبيرة بزاف ومعروفة. ربما أن هذا البروجي تلقاوه وصل ل 10 دولار 12 دولار فاش طلع لا كريبتو كورونسي توصل لمستويات عالية. فوالا، هذه ماشي نصيحة للاستثمار، هذا الرأي الشخصي ديالي حول هذه العملة. لذلك الله يخليكم الله يخليكم، اللي يبغى يستثمر في عملة كيف ما كنقولها دائما يمشي يقلب في جوجل، يقلب على راسو قبل ما يستثمر في أي عملة قلتها في القناة. تري بيان. فوالا، تقريبا هادشي كلشي بالنسبة للفيوزيون. نتمنى هاد الحلقة ونتمنى هاد الريفيو ديال الفيوزيون يعجبكم، و الى عجبكم الفيديو ديروا لايك سبسكرايب وحاولوا تبارطاجيوه باش تعمل فائده. نتمنى نلقى دي كومونتير على حساب الراي ديالكم حول هذه العمله هذه. واش كتظنوا ان هذه العمله غتلونصا وغتوصل لواحد المستويات عاليه، ولا ان البروجي ديالها بعيد المنال وغتهود وتولي اقل من هذا الثمن اللي فيه حاليا. فوالا، واش بان لكم واش غادي تستثمروا في هذه العمله واش ما غتستثمروش فيها؟ وعطيونا الراي ديالكم، صراحه الاراء ديالكم مشجعه كتشجعنا باش نقدروا نزيدوا المزيد ونجيبوا الاخبار ونحطوا الفيديوهات ونحطوا ان كونتوني اللي صراحه كنحاولوا ما امكن يكون في المستوى. فوالا، بلا ما نطول عليكم الفيديو بزاف، تبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.